ولا بطريق، بتحبه لرقم 2؟ كلا، أنا أكرهه. يو. أكرهه بكل طاقة في داخلي. يو بيكرهك. تعال تعال خليني اتفاهم معك هون، تعال. اسمع، شو اسمك؟ شو اسمك؟ انتظر، تم الكشف عن عدو. مزبوط، يسعد طيبك. اي والله في عالم. please اجوب، هل انت متزوج؟ متزوج؟ لا، أنا متسع مع عرض السمك. طيب هل لديك عجان؟ عجان؟ لا، لدي عبء ذكي على السمك. أما أنتم الباقون فاهربوا واستسلموا. لك تعال تعال، لا تموت، لا تموت، لا تموت، تعال تعال، حتموت. لك تعال تعال لعندي، تعال يا بطريق. لك تعال تعال. انتظر، الأشرار يقتربون. لك يا عمي تعال، لا تسوي حالك ابو عنتر، تعال. اسمع، بدي اروح بالطيارة، تمام؟ مستحيل أن أدخل، معدتي النينجا لا تتحمل قيادتك. ليش بتعرفني جحش سواقة يعني؟ ما ما ها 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 يا صاح، أنت تحاول فقط إيجاد ورقة انتباه. حقك لما قلت لي إنه ما بدي أطلع معك، والله حقك. يا بوني قول بطريق. بطريق. أبوك شيخ على الطريق.